السلام عليكم. اجي نعاود لكم كيفاش داويت l'acné د وجهي. القصة بدات انني مشيت عند ال dermato على قبل هاد اللعيبة كانت ناضت ليا في رجلي. مشيت باش نستشرها حيت كنت خايفة وما عارفه شنو داكشي وصافي. قلت غادا نسولها على وجهي، قالت لي الحلول اللي كاينين وانا عزلت منهم Curacné حيت كانوا بزاف الناس كنعرفهم جربوه، عجبتني ال résultat اللي عطا. صافي عطاتني ندير بزاف ديال les analyses باش تشوف واش le corps ديالي يقدر على Curacné ولا لا، وعطاتني des produits نديرهم لوجهي باش ن préparer la peau ديالي pour un soin de visage professionnel اللي درتو باش نحيد les points noirs، الحبوب اللي تحت الجلد، باش ما يتفرقعش لي حبوب بزاف وجهي ملي نبدا Curacné. صافي من بعد واحد 3 semaines رجعت عندها، درنا nettoyage اللي كانوا فيه بزاف ديال les étapes و vraiment في الاخر حسيت بواحد l'éclat في وجهي. mais درت لي واحد ال peeling خفيف باش يحيد لي الاثار ديال دوك الحبوب والندبات اللي كانوا دار ليا في وجهي، حيت بحال الحبوب شوية inflamma ليا à force ديال انها بقات كتحيد دوك les points noirs وكت piquer شوية على الحبوب وداكشي. donc درت لي واحد peeling خفيف. من بعد دابا نوريكم كيفاش ولا وجهي.